سويت أطيب وأسرع فاهيتا بالبيت. قطعت صدور دجاج شرائح، وقطعت فلفل ألوان شرائح، وضفت البهارات مال فاهيتا اللي هي chili powder والبابريكا وبودرة الثوم، بودرة البصل، وشوية كمون والملح أكيد، والفلفل أسود والأوريجانو. خلطتهم سوا، بعدين حطيتهم وحدة وحدة بالطاوة على مود ياخذون حمسة من جوا، وبعدين ضفت عليهم الفلفل الألوان وضفت عليهم البصل الشرائح هم، قلبتهم الين ما استووا وذابت الخضروات. بعدين بديت أحطهم بخبز التورتية وحطيت عليهم ال shredded cheese وال guacamole أو ال sour cream. طلعت تخبل، كلش طيبة، لازم تجربوها.